راك فاهمني؟ هاهو واش تزيد؟ هاهو نضيع عليك الباطل، هاهو ب l'adresse تاعو، بالتليفون، بكلش. ما بداش تمرد فيه وهو يقول راديو جزائري خويا العزيز. بصح إيه، هو يقول، بصح انا ماشي لازم لا. نآمنوا. لا لا لا، ما نطيحوش الباطل على الجيران خويا العزيز، يا نكونوا رجال يا نكملوا فيها. ماشي مغاربة خويا العزيز حنا هادوما. هاو كيما قشيحتي بصح واش نديروا كان لهم؟ صغير، هاو قشيحتي كان صغير، هاو قشيحتي هاد الصورة ما عندوش. شو بيك انت؟ بصح. عادل معليش، انت بالمصادر تاعك ما عرفت تجيب من ويتبت هاد العفسة من المصدر. يا جبت شيخ واحد البلاصة، كيفاش خليني ما يثبت؟ كيفاش نجبدها باش ما يثبت؟ كيفاش نخلطهاش. يثبت؟ برك يرحم بابك، خلاص. لا لا، يقدر يعرف شكون، اسحاق يقدر يعرف شكون. ها يقدر. شوف شوف كيفاش ولاو. تيرا ما يقدرش يعرف شكون. شوف. نحي عادل، نحي عادل. هذه الحقيقة ما تنحيش. لا غير نحيتهم، قالوا ما تنحيش. بصح علاش عندك حساسية منهم؟ لا لا، عاد ماشي رمضان يا عادل، رمضان. normal normal، رمضان normal، ما ما يديروا والو، راهم مخنتين، خاصك باش نحاربوهم. انا جبت ربي واحد ما كان يعرفهم وكانوا يعرفوا هاد الاشياء. مقززين شوية. ايه، رمضان حاجة. البركة تاع اليوم تروح، فاهم كيف؟ صح، خلينا من البركه، نوريك حاجة برك. صح، نوريك حاجة وجاوبني يا بصح واحد فيكم ما دي خلوه. استاذه جامعية déclarer باللي هي قوينه وتعشق في التلميذة تاعها، والتلميذه تاعها تطلع معها في ال live وتقول لها حبي وحبي وانا نعشق فيك وندير لك. واش رايك اخينا؟ واش رايك شيخ؟ ما لقيتش واش نهضر. لا لا، غير هضر هضر. يا اسفاه يا اسفاه. ديروا في بالكم بلي هاد الامور هما اللي يجيبوا العذاب والعقاب على الامم. صح. قالت له اوانه لا هو في، قالت له اوانه نحي لا هو الكاميرا فينا بس ما فيها الصالحون. والو، برك نحي لي كاميرا، صح. عجبتك شيخ، عجبتك. بزاف اه. دقيقه. لك هذا بنادم نقول لك باللي زادت فيا، ماشي نص، زادت فيا انا كشخصيتي complète، بدلتها لي كاع. على بالك معاها هي شتي تاع بيبو، راكي تشوفي des fois تشوفيني مع هذا برك، هذا اللي راكي تشوفي حاجة de rien du tout. قولي لا لا، قولي هذا. خلاص نحي لك، خلاص صاي، اروح اروح اروح، قلبك هشيش، اروح. هذيك انثى راهي تهضر. هذه استاذه جامعية في الجامعة تاع هذيك الجزائر. إيه؟ تعشق في تلميذه. بصح اوبيرا. والتلميذه هادو معروفين parce que ما نعرفهمش كاع، والله ما نعرفهم. انا jamais entendu parler، jamais صح. سمعت. اسمع، يا اسمعني، donc راهي في les réseaux. est-ce que نجيبوا الحالات هكا، نجيبوا حالات شاذة ماشي معروفين ونديروا لهم ال buzz. ال buzz. إيه بصح لو كان ما نهضروش عليهم راح يزيدوا يهيجوا خويا العزيز. لو كان ما تهضرش عليها والسلطات تبلغ لها message باللي استاذه جامعية. انا je préfère نجيب واحد من الامن الامارات، نجيب واحد حافظ قران، نجيب واحد قاري مشرف الجزائر، نجيبو نطلعوه في ال live، نشكروه، نرفدوا له، نكرموا له حتى خلاص. ايوا تسمى وهادو يا عادل عادل، عندي واحد la question. شغل عادل تاع زبل، هذوك شغل ستار تاع زبل صغار. كي نجيبوا حنا الناس تاع القران ونجيبوا الناس اللي محتاجه، هذاك الشيء رانا نديروه بلا ما نبانو قدام الناس. بصح هاد الناس هادو خصنا نحاربوهم، كي ما نهضروش عليهم تتخبي وانا نخبي وهذاك يخبي، انا عادل ما راهم يزيدوا يهيجوا خو، راهم يزيدوا يهيجوا. هاي استاذه جامعية وينه، هاي استاذه جامعية وينه، يطلع في البنات. اسمح لي عادل. نسمعهم في ال live تقول نخرجوا نفتحوا قلعه انا وياك، استاذه جامعية. استاذه جامعية. بصح استاذ جامعي فوبيا، وش بيك؟ ربي يهديك خو. مخراين ما كان والو عادل. لا. زعما استاذ جامعي، زعما وشنو زعما كان؟ اسمع، استاذ جامعي راهو deuxième اب وام في la société، parce que التلاميذ راهم يجوزوا وقت في المسيد وفي الجامعة اكثر من اللي يجوزوهم في ديورهم. ايه، تجوز الرسائل من عندهم ليهم خويا العزيز. ما تروحش الرسائل. يا جوز الرسائل من عندهم. عادل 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 عادل، عندي نتمنى انت انسان حر معايا، نتمنى هاد la question ما تحسسش منها. لا لا، نتحسس منها اخو، parce que لو كي نجي نشوف انا شغل عندكم لا لا، شغل نهضر معاك، شغل نشوف انا العيب في البلاد، انا نشوف العيب والعار في البلاد. فيك يا عادل، علاش تابق الاحداث؟ ايه تفضل. انا حاب منك تفصيل، راك معايا؟ ايه، واش من تفصيل؟ يا اخي رانا نهضروا كيما تقول انت، يا اخي رانا نهضروا شغل خاوه، لا لا. bien sûr. d'accord، حنسقسيك على شخص محدد واعطيني رايك، d'accord؟ اه. خاليده انا بنت لي بلي كنت قاسي معاها بزاف. لا لا. صحيح. وانت واش ما انت حبيت تبين لي بهذا السؤال تاعك خالده، واش من ال sens حبيت انت تسمع؟ واش حبيت تسمع؟ دوك نقول لك. بنت ليك شو غاداتك؟ لا لا. لا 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 لا، بصح انا قلت لك ما تحسش من la question عادل. لا لا. ايه، روح روح، دوك نجاوبك normal، روح. بصح بالعكس، انا تبين لنا بالك. bien sûr نبين لك، صح. انا نقول لك كلمة واحدة برك، انا انسان جزائري 20 سنة ما شفتش بلادي، نغير على بنات بلادي ونغير على ميمتي ونغير على اختي ونغير على ولاد بلادي. انا كي نشوف بنت بلادي صغيرة في عز شبابها طلعت ترجل قدامكم في وسطكم وطلعت مع فلان وفلتان وفلتان، وواحد فيهم ما قال لها نصيحه: سقمي روحك. إيه، خليني نهضر معك، ما تقاطعنيش، خليني نكمل وهضر. زاكو يرحم بابك، كيما هضرت نخليك تهضر. انا باش نجي نشوف واحدة تهضر: يا خو واش، يا خو وين راكم انتوما؟ الا عندكم هذه normal، ما تقوليش تحريشه، بالك تقولي تحريشه parce que هي مؤثره. ما نقولكش تحريشه. بارك الله فيك، ما تقوليش رانا نحرش ورانا نقصروا، parce que donc راهي تطلع، ماشي قال دارتها geste ولا كيما انا تقول كلمة وتنساها. انا بالك عندي des mots هكا معروف بهم، نقول لهم خطره ماشي حتى يبسالوا. بصح انت ما تطلعيش تبدلي لي كاع المستوى تاع او قال لي ونطلع واش يا خو وتحط لي كدا ودير لي عيب. خويا العزيز، المراة الجزائرية ماشي مع وتطلع en plus بالعلام. علاش تطلع بالعلام؟ علاش تطلع بالعلام؟ العلام راهو خط احمر. اطلعوا عرايا، الله يسهل عليكم، رانا contre عليكم، بصح ما تطلعيليش اختي العزيزة انت بالعلام تاع الجزائر، تحطيه لي وتطلعي زعما تلعبيها لي معروفه، ويطلعوا معاك غير الخراكس هذوك صحاب السيام، يطلعوا معاها منا ومنا ويبداو يبلبلوا معاها. لا لا خويا العزيز، يا نكونوا رجال يروحوا ندوروها روتيني اليومي كما هي كلكم.